مرحبا حبايبي، عندنا تحدي الجبس الحار بين شموسه وحمودي. اللي يخلص الاول يطق النفاخه. ابدأ. يلا حبايبي، يلا حبايبي. حمودي، شموسه، حمودي، شموسه، حمودي، شموسه. اوه، حمودي راح يخلص، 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 حمودي، حمودي راح يخلص. يلا حمودي، يلا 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 حمودي، يلا حمودي، يلا يلا يلا. اللي يظل شوية متحرب ما يخالف. يلا حمودي، يلا يلا. النهايه، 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 النهايه. يلا، اخر 10 ثواني، اخر 10 ثواني، اخر 10 ثواني. حمودي فاز، حمودي يطق النفاخه. اخر 10 ثواني. الله. شموسه حبيبتي، ياك 100 ليره، جيبي لنا دجاجه شوي بسرعه. بابا روحا، بس لازم تعطيني 100 ليرة كروة. شنو هاي؟ هم تاخذين 100 ليرة تقمرقين؟ بابا، هاي الدجاجة الشوي. بابا، شنو هاي الدجاجة؟ شو ما بيها بخار؟ بابا، سألت أبو المطعم، قال لي ودوها مركز تجميل يسوون لها نفخ. شموسة، شموسة. ها. طيني شبس وشعرية وعصير مال شوكولاتة. حمودي، شنو اعطيك؟ انا مالات اشتريتهم بفلوسي، روح انت اشتري وحدك، ما اعطيك. يلا روح، يلا يلا. شبيك بابا؟ ما يخلوني اكل. شموسة، براحة. ما تطيني. حبيبتي، تعطيه شبس مو بابا، كله ما الك. اعطي، انت روح اشتري، انا هذا اشتريته وحدي، ما اعطي. والله ابتلينا بالمخابين. تعال خلينا نسوي بيها مقلب ونخوفها وناكل شبسها. ضحكنا عليه. والله حلا. الله، موطة. الله، شوكولاتة. ما اجى من المدرسة، بدال ما يدرسن اجن وين؟ يشلعن زعرور. الحمد لله، اجوا القوة الزعرورية. سعلوسة. سعلوسة. سعلوسة، قوة شجرية. القوة القطفية. سعلوسة. سعلوسة، سعلوسة، سعلوسة. اوبا.